لاباس. يا انا رضوان. لاباس اختي، مرحبا بك. راك شباب اليوم اه؟ راكم حسن وراك شباب اليوم اه؟ شعره ماشي في وجهك، خاصك غير الحمير تولي رقاصه. روح رقص لاسرائيل، روح. انا خلي غادي الجزائر tranquille، الجزائر كبيرة عليك. كنت غادي نخطب روح الحاجة. رقص غادي لفرنسا، روح رقص، روح ترقص. روح. غادي نخطبها خاصك غير الحاجة. الحمير، دير ال fond de teint، دير ال fond de teint باش تولي رقاصه لاسرائيل. راك شباب اليوم، راك الشعرة ماشي مخليها في وجهك، راك كي المرأة. الحاجة الحاجة الحاجة. والله لا راك داير، شوف اقسم لك بالله لا راك تشبه المرأة، صادوك عينيك بعدهم شوية، بعدهم بياكلوني.